الخروج نتاعك ال Lens كان مفاجئ شويه، خاطر حتى même pas كنت titulaire indiscutable معناها وقتها. لا، فما برشا عباد ما يعرفوش الحكاية هذه. وقتها انا وقتها لعبت، نلعبوا، ما قلت لك، احنا في l'équipe nationale، انا عملت l'équipe nationale كل les catégories كل، فهمت؟ عملت cadets، عملت juniors، عملت espoirs، ومن بعد وقتها جات les Jeux olympiques. olympiques. كنت انا ال joueur الوحيد اللي نلعب في الترجي، نلعب في ال espoirs، ما نلعبش مع l'équipe A نتاعي، مع الكاش خبرناك، اما نمشي نلعب le lendemain، نمشي نلعب مع ال espoirs. كنت صغير. وقت انا صغير، كنت الوحيد اللي لعبت، j'ai fait tous les matchs تاع l'équipe nationale olympique. وقت ترشحنا لل Jeux olympiques في اثينا، فهمت؟ فهمت، انا وقت لعبت الماتشات الكل. ووقتها في période هيك فما يجوا برشا من فرنسا يتبعوا، فهمت؟ شو برشا des clubs يتبعوا وقتها في l'équipe olympique. وقتها كانت équipe كبيرة برشا. خالد مولهي، علي زيتوني، انا، حقي، كريم سعيدي، كريم حقي، فما الكسراوي، بوسعايدي، سيف غزال، انيس بوسعايدي، العياري، سميني ما شاء الله. ها. مويهبي ظهر لي. لا لا، ها لا لا، مويهبي لا، مش معنا، صغير وقت المويهبي مازال، فهمت؟ لا، عندنا équipe ما شاء الله، ما خسرنا حتى ماتش معناتها. ماتش نيجيريا وقتها. ايه، ما خسرنا حتى ماتش، ربحنا presque الماتشات الكل وترشحنا وقتها. وقتها كما قلت لك فما زهري، مش بزهري، معناتها انا خدمت على روحي، تعبت برشا، ضحيت برشا. ما انا سامحني نقص عليك عصام، انت جبت انت على Jeux olympiques، تحس تظلم وقتها خميس العبيدي؟ وقتها رشحنا هو خميس العبيدي ومشينا بين معلول وقت. اي، وانا زادت تظلمت وقتها. ما مشيتش انت؟ انا وقمام وقتها. شوف، باش نقول لك حاجه، وقتها انا وقمامديه، قمامديه زاد معانا وقتها، كنت نلعب انا وقمامديه وعلي زيتوني presque tous les matchs، نلعبوا titulaires في l'équipe olympique، لعبنا في tous les matchs. جات معناتها ال préparation باش نمشيو لاثينا، فهمت؟ باش نمشيو لل tournoi. في بالنا معناتها، في بالي انا في ال groupe، قمامديه في ال groupe، فما فتحي مشرقي، ذكروا كان تاع بنزرت. اي. صارت له مشكله، لا، فتحي مشرقي صارت له مشكلة وشد الحبس واحد قبل. الحقيقة نسيته. نسيت. اي، فتحي مشرقي معنا حسيلو وحمدي الكساوي. وقت حمدي الكساوي كان وقتها يلعب هو ولا ال gardien تاع المرسى اسمه؟ خلوفي، خلوفي. لا، جاسم الخلوفي. جاسم الخلوفي. جاسم الخلوفي، فاهم؟ جاسم الخلوفي. والبلبولي، ثلاثة لازم كانوا. كانوا هذا مع بعضنا، كنا مع بعض. وقت جات Olympiques. الاول كان gardien الاول. اه، كان جاسم كان gardien الاول، فهمت؟ وهو اقل واحد عمل carrière في الثلاثة هذوكم. اه، ماك تعرف الكره ريت، فهمت؟ اه، مش كيما les jeunes كيما. وقت مشينا ل Jeux olympiques، وصلنا غادي، نتريناو نهار الاول، نهار الثاني، من بعد باش هزونا. شوف، وقتها احنا هم عندهم حق في 18 joueurs، فهمت؟ 18 joueurs. وقتها مشينا احنا 24 joueurs، فهمت؟ واحنا في بالناش، مشينا وقالوا لنا راهو فما 4 joueurs باش تنحاو. انا ما جاش مخي، لا انا لا قمامديه معناتها باش تنحاو، فهمت؟ وقتها مشينا معنا. فكرني عصام، شكون من ال seniors وقتها؟ كلايتون وجديدي. كلايتون جديدي وال gardien خالد فاضل. ثلاثة كهو. ثلاثه، كلايتون جديدي وخالد فاضل، فهمت؟ مشاو معنا. لا، هم ما عندهم حتى مشكل، c'est des bons joueurs، مشينا معنا بالعكس، فهمت؟ مشينا غادي مع بانا اللي خرجت الليستة، تنحيت انا وقمامديه وبشير مشرقي وحمد الكسراوي، فهمت؟ تنحينا من الليستة هيك، فهمت؟ هكا. ومن بعد كيما باش نرجع الموضوع نتاع كيفاش انا مشيت ل Lens، كيما خليني لهنا، صار مع نبيل وقت. انا وقت انا صار ما صار، انا تصدمت وقت انا صغير وقتها، فهمت؟ جيتني كصدمه، فهمت؟ قعدت عمري وقتها 17، فهمت؟ وقعدت نبكي، توجعت برشا، فهمت؟ حكيتش معاه؟ لا، حكاو معايا وخميس العبيدي وقتها، حكاو معايا برشا جوارات، فهمت؟ حكاو معايا. انت تتصور شوية تكنيك ولا من نبيل ولا هو ولا فما حاجة اخرى؟ هو نبيل هو اللي عمل الواحد. في شوية تكنيك منه هو ولا فما حاجة اخرى؟ منه هو تكنيك معناها. هو ال choix نتاع les joueurs هكا، هو ال choix، فهمت؟ فهمتك ايه. ال choix ومن بعد تحكي عليها بعد اي bien sûr. تصور انت توجع، انا قمامديه surtout رانا لاعبين الماتشات الكل، حتى جاسم الخلوفي gardien معناتها لعب ال tournoi كامل، تجي انت في الاخر تنحي. كان جاسم وقتها كان gardien. اي وقتها عدنا ماتش في السنغال، ماتش في نيجيريا، ما شاء الله grâce à lui زاد معناتها ترشحنا زاد. اما توجعنا بالكدا غادي، قعدنا نتريناو، انا توجعت ترينيت النهار الاول النهار الثاني نعض على قلبي، قعدت نترينا اما موجوع. بعد انا صغير وقفت على خفت، قلت نمشيش انا نبدا على اعصابي نضربش واحد، فهمت؟ صغير، قلت جبدت روحي وقعدت فهمت معاهم هكا، فهمت؟ ما مالكش مشكلة هذه الحكاية؟ لا ما عملتيش مشكلة، فهمت؟ فهمونا هما وقتها، فهمت؟ نجمش تصور انت قدر الله تبدا على اعصابك واحد موجوع في l'entraînement تضر صاحبك، غدوه عنده ماتش باش يلعب titulaire واحد، فهمت؟ فهمت؟ قعدنا نتنا وحدنا، فهمت؟ خاطر توجعنا شوف حتى في توجعنا حتى في ال déplacement معاهم في ال car باش نمشيو l'entraînement، ما عندناش حق نطلع معاهم في ال car، معناتها مشينا كان touristes، خاطر règlement فهمت؟ عندهم des badges 18 joueurs يطلعوا في البيس، معناتها حاجة منظمة، فهمت؟ مش اللي يجي يطلع في ال car، فهمت؟ قعدنا احنا كأن touristes نمشي نترينيو نروحوا l'hôtel، نتقابلوا كان معناتها في l'hôtel مع بعضنا، في البيس ما نمشيش معاهم، ديما وحدنا في الكرهبه، فهمت؟ خايبة خايبة situation. اي situation خايبه، اما الحمد لله واحد معناتها ما خرجش. ارجع لي.